إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا إن
إن الله عليم خبير. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب إن الله عليم خبير. إن الله عليم خبير. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك
سبح اسم